يا بسم الله. السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم غادي نطيب الخبز المقله ديال التراب ديال الطين المسخر، كيقولوا له المسخر. انا شعلت النار، راه هو المسخر، غادي نمسحو. هو اخوتي كيسخن حيت ثقيل، خصو يسخن مزيان، يسخن. غادي ندير فيه الخبز. نخليه يسخن مزيان، نمشي نجيب الخبز. خوتي من بعد ما سخن المقله نديرو الخبز. ها هي ملتي على حرارة، ندير لها واحد التقيبه هنا. خليها تطيب. الطبق كاين اللي كيقولوا الطبق، كاين اللي كيقولوا الميدونه، حنا كنقولوا الطبق. الريح كيهرب بالعافية. شوف باقية. بسم الله. هي مهمتي. واو الجهة تحمرت وواحد الجهة باقية. عرفتي العافية طلعت معايا النار ديال حمو درني عنقي. باقية. انا قلبتها تحمر عاوتاني شي شوية. بسم الله. نديرو الثانية. بسم الله. ابنتي بسم الله. تحمرت بزاف. انتي يا خوتي هاد الصغيرة هي الاخرى كاع. صافي ساليت. بسم الله. هادي الاخرى يا خوتي، هادي بقات صغيرة هي الاخرى صغيرة. هانتي طيبت هنا ثلاثة، وهذه الصغيرة عاد كطيب. كتجي فيها واحد المذاق زوين للعافيه على النار، كتجي فيها ريحه العواد مع هاد المقله ديال الطين ديال التراب. ايوا اخوتي لهاد المقله هادي كنديروا فيها حتى بغرير. كنشدو البيضة الصفر ديال البيض وكنديروا شي خريقه هكا صغيرة كندهنوها ونبقاو هذا كنمسحوها ونخويو بغرير، كيجي زوين صراحة. صافي اخوتي انا ساليت، ها انتي درت محمرة. تحمرت مزيان. ايوا هذا ما كان اخوتي، شكرا لكم بزاف اللي بقى معايا حتى اخر الفيديو. اشتركوا في القناة، متنساوش ديروا لايك، وشكرا بزاف. فضلا وليس امرا. صافي اخوتي سالينا، ننزل هاد المقله نحطها هنا بلاصتها، ها هي حطيتها بلاصتها. صافي ساليت.